السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في اتم صحة واحسن حال. النهارده سقعانين، الجو بدأ يسقع. طب يلا بينا، ما عندناش اي حاجة حلوة في التلاجة. يلا هنعمل حاجة في دقيقة واحدة. عندك بقى عاملة دايت مش عاملة دايت، هنعمل حاجة هيلسي وان هيلسي كمان. يلا بينا، هنعملها في دقيقة واحدة بس. النهاردة ان شاء الله نعمل كيكة المج او كيكة الفخار زي ما بتحبوا، بس هي يعني بمقدار فرد واحد بتعمليها. يلا بينا نشوف الطريقة والمقادير. انا عندي هنا فخارتين عادي خالص، عشان بس يعني هدي فليفرز مختلفة. عندي بالظبط في كل واحدة حطيت معلقتين من الدقيق، معلقتين من الدقيق المنخولين، عليهم معلقة من الكاكاو الخام، وانا هنا حطيت واحدة كاكاو خام والتانية حطيت نسكويك عشان اوريكم بس فرق اللون مش اكتر. المهم معلقة كبيرة من الكاكاو الخام ومعلقة كبيرة من النسكويك، نفس المعلقة اللي هي معلقة الطعام اللي بناكله منها. حطيت رشة ملح في كل واحدة من الاتنين، وحطيت باكل فانيليا عشان طبعا ما فيهاش بيض، يدوبك حطيته برضو على الاتنين، ومعلقة زيت، وكل واحدة 4 معالق من اللبن، ونص معلقة صغيرة من البيكنج باودر أو كيك شيف زي ما تحبي. يبقى يلا نقول المقادير تاني، يلا بينا. معلقتين من الدقيق المنخول، عليهم رشة ملح، وعليهم نص معلقة صغيرة من البيكنج باودر، وعليهم رشة فانيليا، وعليهم معلقة من الكاكاو الخام ومعلقة زيت و4 معالق من اللبن. بس كده باضربهم كويس قوي. هنا حطيت شوية شوكليت شيبس كده عشان خاطر تبقى من جوه فيها يعني في الحشو كده تبقى جوسي شوية وحلوة معانا وننكهوها يعني اهو. وده فرق اللون زي ما انتم شايفين. يلا بينا دلوقتي بقى نعمل الايه الهيلثي، يعني هنعمل حاجة من غير جلوتين، من غير دقيق، ومن غير مواد يعني فيها فاتس كتير، علشان خاطر تبقى صحية علينا وهيلثي بإذن الله. عندك موزة، خدت موزة كبيرة، لو صغيرة تبقى موزتين، وحطيت عليها معلقتين كبار من الكاكاو الخام ومعلقة من السكر. ممكن نستبدل السكر العادي بتاعنا بالسكر دايت أو عسل النحل زي ما تحبي. وبدأت إن أنا أضربهم كويس. طبعًا لازم نحط طبعًا المادة الدهنية، أنتِ عايزة تحطّيها دي اختياري، هتحطّيها حطّيها، ما تحطّيهاش براحتك. المهم أنا حطّيت معلقة مش مليانة أوي من زيت الذرة مش الزيت العادي، ونُص معلقة من البيكنج باودر، وطبعًا بقية الفانيليا. يعني كيس فانيليا واحد عمل لي ال3 فخارات زي ما أنتم شايفين كده. بابدأ أضرب كويس جدًا، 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 وباحط رشة ملح، وباحط ما حطيتش بقى لا لبن ولا حطيت اي حاجة تاني خالص. والزيت زي ما انا قلتلك ممكن تستغني عنه. هنحط دلوقتي البضاية. هنا نسيت احط البضاية رجعتها تاني. هحط بضاية واحدة طبعا عشان خاطر تبقي لو انت كمان مستخدمة نظام اللو كارب او مستخدمة بقى النظام اللي بيبقى فيه طبعا بروتين كتير وكده، فده هينفع معاكي كويس جدا جدا جدا. ومش قادرة اقول لكم والله طلعت احلى واحدة في الطعم من اي واحدة من دول، صدقوني جربوها غير الهشاشة بقى والجمال. فضيتها، ما بدهنش اي فخار عادي، هي مش هتلزق اصلا. بصوا انا عندي الديسباسيتو دي طبعا كيكه يعني شوكولاته تركيه، هي اصلا بتبقى شوكولاته دايت. فحطيتها برضو، حطيتها في فرن على درجه حراره 170، وحطيتها كده في صينيه عشان خاطر ما تفرش، ودرجة حرارة 170 في الرف الأوسط. دلوقتي بختبرها بخلة، والتلاتة بسم الله ما شاء الله خدوا نفس السوا. عندك ميكروويف في دقيقة واحدة بالظبط، هتعمليها على دقيقة واحدة هتبقى معاكي زي الفل. أنا ما عنديش ميكروويف، فبالتالي استخدمت الفرن بتاعنا العادي خالص، أخدت معايا تلت ساعة. بصوا فلافي وجميلة جدا جدا جدا، يعني هشة قوي وحلوة جدا جدا. شايفين بقى فرق اللون؟ شايفين اللي بالكاكاو الخام لوحدها واللي بالموز واللي بالنسكويك؟ تحفة تحفة بجد بجد، طعمهم كان تحفة. انا كنت جعانة جدا، مش عارفة بقى جوع الشتا ده جالي ولا يعني هو لسه بدري، ولا انا جالي بدري ولا ايه، مش عارفة. بس الصراحة عجبتني جدا، حتى ما استحملتش يعني، انا اكلتها سخنة. الصراحة كانت جميلة جدا. طبعا انا كهيلسي لايف وكده، فطبعا بدأت ان انا اخد ايه اللي بالموز اللي احنا عملناه. مش قادرة اقول لكم والله العظيم اطعم واحدة، جربوها على ضمانتي. بصوا سخنة مولعة ازاي، خطيرة. انا بس عايزة اوريكم ان هي ما شاء الله يعني اسفنجية جدا. مع بقى كوباية الشاي بلبن بتاعتي، ده طبعا ده حاجة اساسية بالليل، يعني مش قادرة اقول لكم خاصة في الشتاء.
سيبك انت بقى من السحلب والكاكاو والكلام من ده، صدقوني كوباية الشاي باللبن هي البطل، يعني هي اللي بتسد في الاخر. ربع الرغيف بتاعي بقى الاسمر، بحب احطه قوي، يعني بحب اسيحه في الاير فراير كده، بالجبنه التركي والبسطرمه. خلي بالكوا ده حلم الطفوله، ماما كانت دايما بتعملها لي، فانا الصراحه اتعودت عليها. مش عارفه دي عاده سيئه ولا ايه، بس هي حلوه قوي، طعمها حلو قوي. احطهم على بعض واسيحهم في الميكرويف، الاير فراير، معلش سوري عشان ما عنديش ميكرويف. مش قادره اقول لكم، يعني انا كان بالنسبه لي احسن من وجبه الفطار ووجبه الغدا. مش عارفه ليه يعني، بس انا كواحده كنت مليانه وخسيت، فانا طول عمري اصلا في اللايف ستايل بتاعي بحب اكل بالليل، ما اعرفش ليه، ما تسالونيش، انا عارفه اللي هو ان هيلثي يعني، بس تمام. شايفين بقى من جوه، شايفين بقى الشوكولاته سايحه ازاي جواها، شايفين فلافي قوي وجميله قوي قوي، سبونشي خالص، تحفه تحفه تحفه. دي كمان وهي سخنه، مش قادره اقول لكم طلعت من الفخار وانا اصلا مش دهناه زي ما انتم شايفين. يعني ملهاش وصف، ملهاش وصف يا جماعه، ملهاش وصف، طعمها متقبل جدا، جميل جدا اصلا، انت تدمنيها. بصوا بقى بتاعت النسكويك، بتاعت ماما، يعني خدت منها طبعا وليد للكاكاو الخام لو جوزي يعني، وماما النسكويك، بس قلت لازم ادوقها، يعني طباخ السم بيدوق يا جماعه، في ايه؟ كان طعمها حلو قوي، جوسي جدا، بس طريه برضه قوي، حلوه قوي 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 بجد، حلوه، بس صدقوني يعني بجد بتاعت الموز تكسب، يعني I like it بجد، هي هيلسي، بس بجد صدقوني مش عشان خاطر هي هيلسي، والله اكل الهيلسي ده حلو جدا ومفيد، يعني مش هيكرهكم في الدنيا، وحلو قوي، جربوها على ضمانتي. مستنياكم في لايك وشير وسبسكرايب، بحبكم جدا، والسلام عليكم.